لهان راسك يا وطن وما تهزك اي ريح، كلنا بعزك وقفنا فوق ذم او مديح. تحلف العالم لأرضك انها واحد السلام، والرياض اللي لعزة توقف الدنيا احترام. شمخ بوقت عصيب، حارب بعزمه وحلمه، شمخ بوقت عصيب. يا وطننا كلنا بعزك وقفنا فوق دم او مديح. في عن مدارس طلائع المستقبل، وانا اشكرهم صديق يعني هذه المناسبة نعيشها بالشكل الذي يجب أن تكون مع أبنائنا وبناتنا، ونعيش أطفالنا على حب وطنهم والولاء لقيادتهم والرغبة في تنمية واستمرار هذا العمل الذي بدأه المؤسس الملك عبد العزيز رحمة الله عليه، واستمر عليه أبناؤه من بعده. وهذه اللحمة الوطنية التي نعيشها والأمن الوارف والعيش الرغيد سيستمر بإذن الله تعالى برؤية المملكة وبعطاء أبنائه جيلا بعده. وشكرا لكم. Love.